اويلي، اش هاد ال message؟ شكون هادي اللي مصيفطه توحشتك مع هاد الوقت؟ خوخيتا، هادشي اللي كنت خايفة منه بصح. اش هاد الغدر ابانانيتو؟ اش هادشي؟ اجي لهنايا هاد الشماته. شكون هادي خوخيتا؟ شكون هاد الساطه اللي مصيفطه لك القلوبه والقبلات؟ هدر دابا، قولي الحقيقة بلا ما تبدا تفتف عليا وتخبي وجهك بهاد الفوطه. بشوية عليك افريزيتا، علاش هزت التليفون اصلا؟ هذيك راه غير وحده كانت كتقرا معايا قديم، غير صحاب، ما فيها والو، والله ما كاين شي حاجه، راك غير غلطه وفهمتي غلط. فريزيتا، حبسي شويه، خليني غير نشرح ليك الامور، ماشي كاع كيف كتحسبي، راه والله حتى انت هي الفاكهة الوحيدة في قلبي. وقفي نهضروا. بعد مني، ما تزيدش عندي، راك غير كذاب ومنافق. سنين وانا صابره ليك وفي الاخير داير ليا الشوهه. صافي سالينا، ما بقيتي كتسوى عندي بصله. كنت كنكذب عيني وكنقول بنانيتو دري درويش، ولكن دابا غنمشي نشوف بعيني. هاد الكافي هي فين كيتخبى، واخا غنوريك الخيه فين كتوصل. اليوم غتفركع رمانه وغنعصر هاد الخوخه. واخا هكا داير فيا ابنانيتو، حشومه عليك. كنتيق فيك وانت جالس هنا كضحك مع هاد خوخيتا. بصح المظاهر خداعة. يلاه دابا جا وقت الحساب قدام الناس. صراحة اخو ختاله، معاك انت كنحس براسي مزيان، ضحكتك كتنسيني في العالم، ما عرفتش كيفاش كنت صابر بلا بيك. هاد الهضرة زوينة ابنانيتو، ولكن واش كتقولها غير ليا انا ولا كاين شي فريزيتا اخرى في الحياة ديالك كتسمع هاد الاسطوانة؟ تبارك الله، شحال وانت كتضحك عليا، شحال وانت كتمثل دور الوفي وانت جالس هنا كتقصر مع خوخيتا. فريزيتا، اش جابك هنا؟ راه ماشي بحال ما شفتي، هذه غير بنت خاله صاحبي وجينا نهضروا في واحد ال projet. شوفي الالا خوخيتالا، شوفي هاد بنانيتو ديالك كان كيصيفط لي هاد الميساجات البارح وكان كيواعدني بالزواج، كان كيكذب عليا وليك في دقه وحده. بصحتك هاد الكذاب. بصح هادشي ناري على شوها، راك مريضه بنانيتو، كنتي كتقولي راك عازب مقطوع من الشجرة، تفو على بشر. حل مشاكلك بوحدك، ما تبقاش دور بساحتي، انا ماشي ديال اللعب، الله يعاونك. باش صافي تسناي شوية، راه غنشرح ليك. ضاعت الاولى وضاعت الثانية، بقيت بوحدي بحال الكلب. ضيعت كلشي بيديك بنانيتو، الحب اللي كيمشي ما كيرجعش. بصحتك وحدانيتك، وما تزيدش تحلم فريزيتا من اليوم. عارف غلطت، والله حتى غلطت، ولكن واش ما كايناش فرصة ثانية؟ صافي اللي فات مات، خصني نبدا من جديد وما نبقاش ضعيفة. الدموع ما غيخلصوا كرا، ما غيجيبوا خدمة. اليوم غتبدا فريزيتا اخرى. ما عنديش خيار، خاصني نخدم ونقاتل. الوقت كيطير والفرص ما كيجيو حتى لعندك، خاصك انت تجري وراهم. السلام عليكم، اسمح لي، واش محتاجين شي خدمة هنا؟ لا، ما كايناش دابا، الله يسهل. شحال صعيبة هاد البدايات، ولكن ماشي وقت نستسلم دابا. اللي وصلوا ما كانوش حسن مني، غير هما صبروا كتر. اوي، واش بصح فرصة جديدة؟ عيطوا لي ال interview، يا ربي تيسر. دابا خاصني نوريهم شكون انا. ما جيتش لهنا بزاف، جيت حيت كنستاهل. ما كنتش متوقع نشوفك هنا وفي هاد ال poste بالضبط. حتى انا ما توقعتش هادشي. فريزيتا، انت اللي جيتي على قبل الخدمة؟ انا جاي نخدم ماشي نهضر على الماضي، الماضي سديت عليه، دابا هضرتي غتكون بالخدمة ديالي. معاك حق، وريني شنو تقدري ديري والخدمة هي اللي غتحكم. درت لي عليا، دابا نشوف واش غيغلب الماضي ولا غينتصر المستقبل. الحمد لله تقبلت، بديت حياة جديدة بصح. الضحكة رجعت لوجهي من بعد ما كان كيسحب لي الدنيا سدات بيبانها. Горят воспоминания о тебе. У камина в 6 утра разбитая душа и все твои обещания.